السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الترموديناميك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. اليوم إن شاء الله نديروا أول حصة في شابتر جديدة في الترموديناميك، وهي دوزيام برانسيب دو لا ترموديناميك. الوغ اللي ما شافش الحصص الفايتين يمشي يشوفهم باش يضبط معنا المسائل ديالنا. الوغ في هذه الحصه ان شاء الله غنديروا واحد النظره عامه على التعريف لا ديفينيسيون ديال دوزيام برانسيب دو لا ترموديناميك. الوغ من بعد ان شاء الله اي بارتي قلنا هنايا ان شاء الله نتعمقوا فيها في الحصص الجايه. الوغ اول حاجه نشوفوا سورس دو شالور شي سامبلومون، وهو منبع ديال الحراره. مناش نجبدو هاد الحراره هادي. الوغ حيت نقولوا source de chaleur, une source de chaleur échangée thermique avec un système. يعني كيوقع واحد échangé thermique avec واحد système de manière isotherme réversible. الوغ حيت كنهضروا على source de chaleur يعني عندنا جوج انواع. كاين source naturel يعني طبيعي كما كنشوفوا air atmosphérique يعني الهواء، او اكزومبل اخر الشمس، شي منبع ديال الحراره. باكزومبل بحال واحد بحيره ماء ديال البحيره او ماء ديال البحر. اكزومبل كاين بزاف الامثله بالنسبه للسورس ناتوريل. وكاين عندنا سورس ارتيفيسيال يعني انه مصنع، بحال الفوق يعني انه فرن، ولا اكزومبل بحال الثلاجه حتى هي كتداخله مع لانها كتعطينا مصنعه، لانها مصنعه. سي تري بيان. كليما اكسيتيرا. كاين بزاف ديال الامثله. الوغ دابا نشوفوا المشكل اللي لقيناه في بروميير برانسيب دي تيرموديناميك. علاش غادي نقراو دوزيام برانسيب دي تيرموديناميك؟ ماشي حيت انه بروميير برانسيب دي تيرموديناميك لقيناه انه خطأ، لا ماشي خطأ، بل انه ما عرفش يشرح لنا بعض الحاجات. من بين اهم الحاجات اللي ما عرفش يضبطها لنا البروميير برانسيب دي تيرموديناميك وشرح لنا دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك، وهو ان بروميير principe de thermodynamique ne permet pas de prévoir la sens de l'évolution. C'est très bien. يعني أنه في la première principe ما كيتوقعناش الاتجاه ديال الأوفوليسيون، يعني اتجاه la sens de l'évolution. وهادشي اللي بنى عليه l'annonce de base de deuxième principe. Alors ركز معايا. alors في l'annonce الاولى يعني annonce de Clausius اش كيقول لك؟ كيقول انه le passage de la chaleur de un corps froid à un corps chaud n'y a jamais lieu. يعني اش؟ يعني انه امبوسيبل يكون عندنا واحد اكزومبل، واحد سورس، يعني واحد المنبع سورس فخواد يعني بارد، وانتقل منه الحرارة لواحد سورس شوط يعني ساخن. امبوسيبل. دونك هادي شوط. سي تري بيان. دونك امبوسيبل. هذا هو annonce de Clausius. سي سامبلومون حيت كنقولو بروميير برانسيب دي تيرموديناميك. الوغ نعطي اكزومبل باش نضبطو هاد البارتي هادي. اكزومبل عندي واحد الاناء. سي تري بيان. الوغ هاد الاناء هذا سخناه، يعني عطيناه واحد لا كونتيتي دو شالور. مزيان. هاد لا كونتيتي شالور سخنات لنا الماء. دونك عندنا هذا هو الوسط، الوسط الخارجي. دونك هاد الماء هذا تبخر ياك. وشنو دار؟ سخنا البلاصه، يعني سخنا الوسط الخارجي. يعني اش؟ يعني ان لا كونتيتي، يعني ان لا كونتيتي دو شالور المفقوده اللي فقدناها في الماء فإن اكتسبها شكون؟ اكتسبها لنا الهواء.
دونك سخنا هذا وحيدنا من بعد انه بقى كيتبخر اكسيتيرا وسخنا البلاصه، يعني ان لا كونتيتي دي شالور اللي كانت هنايا اللي كانت في الماء الوغ اللي تفقدات اكتسبها لنا الهواء اللي عندنا هنايا، سخنا هاد البيت هادي اكزومبل صافي. وهذا هو لا بروميير برانسيب دي تيرموديناميك، لان البروميير برانسيب دي تيرموديناميك كيقولك انه كيتحول لينا طاقه من صوره الى صوره اخرى، شي سامبلومون هادشي كيقول. دونك ما عطاناش اكزومبل، ما عطاناش واحد القوانين او واحد الشروط، واحد لو كونديسيون باش اننا نطبقوهم باش نعرفوا الاتجاه. دونك هنايا صحيح وي، ولكن واش العكس صحيح؟ الوغ انا نقولك انا علاش انه ما تكونش عندي انا البيت ياك ويكون عندي واحد الاناء د الماء اكزومبل، الوغ علاش ما تنتقش الحراره من البيت للاناء وتسخنو؟ دونك هادي امبوسيبل، وهذا هو الانونس دو كلوزيوس. ومن هذا الاتجاه هذا العكس ديالو، دونك قانون لا بروميير برانسيب ما كاين غير صحيح، يعني انه ما صحيحش في هذا الاتجاه هذا، سي بيان يعني انه صحيح في الاتجاه، ولكن الاتجاه المعاكس ما كيكونش صحيح صافي. هو ما حددناش الاتجاه اللي غادي يكون صحيح فيه، دونك ما عطاناش واحد السونس دو لو ايفوليسيون كما شفنا المشكله ديال البروميير برانسيب. وهذا الشيء اللي غادي يجاوب لنا عليها دوزيام برانسيب دي تيرموديناميك، وغادي يعطينا شروط باش انه يقدر يوقع لنا باش نعرفوا لو سونس دو لا ايفوليسيون، يعني اننا نقدروا ان ننتقلوا من واحد الشو فرواد لواحد الشو واحد سورس فرواد لواحد سورس شوط. سي بيان، نتمنى ان الانونس دو كلوزيوس فهمتوها، سي تري بيان. الوغ نمحيو هاد لابارتي هادي نكملو. دونك كيما قلت لكم ان الفيديو الاول غادي يكون دردشه شويه على دوزيام برانسيب دي تيرموديناميك. بالنسبه للانونس دو كيلفن اون كور دو ان سيكل، يعني عندنا هنايا واحد ترانسفورماسيون، يعني كيوقع لنا سيكليك، يعني كنبداو من ا حتى ل ا، سي تري بيان. Lorsque un système est changé de la chaleur avec un seul source de chaleur, il a nécessairement reçu du travail et donné de la chaleur. C'est bien. شنو كيقول لنا كيلفن في هاد البارتي هادي؟ كيقولك انه اكزومبل عندك واحد سيستيم كما قلنا عليه عندنا سيستيم ترانسفورماسيون ديالو مالو سيكليك. عندنا واحد سيستيم ترانسفورماسيون سيكليك وي. قالك الا عطيتي له لو طرافاي reçoit دو طرافاي يعطيك دوني كيعطيك لو شالور، هادشي عادي شي سامبلومون. ولكن العكس كيقولك امبوسيبل، العكس امبوسيبل، يعني اننا باش نعطيو هاد السيستيم هذا نعطيوه لو طرافاي ويعطينا نعطيوه الكونتيتي دو شالور ويعطينا لو طرافاي، دونك امبوسيبل الا بتدخل لك، الا تدخلنا حنايا عاوتاني ودرنا واحد الماكينه اكسيتيرا. يعني خاصنا نديرو واحد الشروط، وهادشي اللي غادي يشرحوا لنا دوزيام برانسيب دي تيرموديناميك. نعطي اكزومبل باش تفهموا صافي. الو نقولوا سخان داك اللي كنسخنوا به في البرد وكذا راكم عارفين. الو كيكون اكزومبل بحال هكا سخان كهربائي، سي بيان. الو هاد السخان الكهربائي سخناش كنديرو كنبروشيو مع البريز، سي بيان. دونك هاد البريز شنو كيعطينا واحد التيار كهربائي، يعني حنا شنو كنعطيو لهذا؟ كنعطيو لو طرافاي مزيان، يعني واحد التيار كهربائي. هاد التيار الكهربائي كيمر في هاد الاسلاك، دونك كيولد لنا واحد الطاقه حراريه، يعني كيعطينا حراره شي سامبلومون صافي. يعني هادي نورمالمون عاديه. وهنايا تحقق لينا اشنو تحقق لينا بروميير برانسيب دي تيرموديناميك، لانه اشنو دار؟ يعني انه تحولت لينا طاقه، يعني تحول لنا لو طرافاي، تحول لينا
لو شالور، يعني تحول لنا، يعني كما كنقولوا ان البروميير برينسيپ دي تيرموديناميك كيقولك انه كيتحول الطاقه من صوره اخرى. الصوره الاولى كما كتشوف على شكل تيار كهربائي، والصوره الاخرى على شكل حراره. سي سامبلومون يعني هنايا بروميير برينسيپ دي تيرموديناميك تحقق في هذه القضيه. اما الا جيت انا اكزومبل، حطيت انا هذا السخان حطيته في البيت اكزومبل، صافي صافي، واش هاد البيت هاد لا ميليو هذا واش انه هادي الحراره هادي نقلها لنا من هنا لهنا، نقولوا حنا كاع عطينا حراره، يلا سخنا هاد الاسلاك، واش هادي يعطينا لو طرافاي؟ امبوسيبل. يعني في الاتجاه المعاكس امبوسيبل انك تسخنو ويعطيك يعطيك واحد لو طرافاي، دونك هادشي امبوسيبل. صافي، في هذا الاتجاه ما تحقق ليناش البروميير برينسيپ دي تيرموديناميك. دونك واش المشكل اللي لقينا في البروميير برينسيپ دي انه ما حددناش الاتجاه فاش كيتحقق لينا هاد البروميير برينسيپ، او ما عطاناش بعض لي كونديسيون، واحد الشروط اكسيتيرا باش انه يتحقق في الاتجاه والاتجاه المعاكس اكسيتيرا. سي بيان، نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. كما كتلاحظوا ان في هاد البارتي ان كميه ديال الحراره اللي اكتسبها لنا الوسط الخارجي، اللي اكتسبها هذا الوسط الخارجي في الديبار حيت برونشيناه مع الضوء، دونك هذا عطينا حراره كيو، يعني انه كميه الحراره اللي اكتسبها لنا هذا الوسط الخارجي هي كميه الطاقه الكهربائيه اللي عطينا، يعني كتساوي دونك هنايا تحقق لينا بروميير برينسيپ. اما بالعكس ما كيتحققش. دونك هنا علاش كنقولوا انه ما توقع ليناش في لا بروميير برينسيپ دي تيرموديناميك، ما توقع ليناش لا سونس دو ايفولوسيون. سي بيان، دونك هادو هما دو انونس اللي بنينا عليهم هاد القضيه هادي. سي تري بيان. الوغ نكملوا الكور ديالنا. Alors, c'est système monotherme qui n'est changé de la chaleur qu'avec un seul source de chaleur. ركز معايا، يعني شي حاجة بسيطة، حيت سمع سيستيم مونوتيرميك يعني انه كيشونجي لنا لا شالور مع ان سول سورس دو شالور، ماشي جوج ماشي ثلاثة، ان سول، سي سامبلوم. صافي، دونك بالنسبه لهاد الانونس اكسيتيرا هاد التعريف راه كيتعطاو في لا كيستيون دو كور. يعني انت حاول انك تحفظ دوك اللي عطيك البروف في البوليكوب ديالك. صافي، هنايا كنحاول نشرحهم لك هنايا، وانت حاول انك تحفظ داكشي اللي عندك في البوليكوب نتاعك. الوغ نكملوا دابا، ندخلوا في دوزيام برينسيپ دي تيرموديناميك. دوزيام برينسيپ دي تيرموديناميك، واحد الحاجه مهمه كتقولها لك دوزيام برينسيپ دي تيرموديناميك، وهي لو انرجي تيرميك، يعني الطاقه الحراريه. اش كتقول لنا دوزيام برينسيپ دي تيرموديناميك؟ كيقول لك امبوسيبل او امبوسيبل انك تصنع واحد الاله، واحد الجهاز اكس، واحد السيستيم، نقول له حنا سيستيم جهاز كما كان، انه كنعطيوه حراره، وبهاد الحراره كامله كيشد هاد الحراره كامله وكيحولها لنا لطاقه، يعني توتال. هادي امبوسيبل، يعني حراره لا كونتيتي دو شالور انها تحول لنا لو طرافاي توتال، هادي امبوسيبل. لابد من طرح بعض من الحراره اللي عطيناه. هذا هو دوزيام برانسيب ديال الترموديناميك، ضروري اننا نطرحوا بعض من الحراره كيو 2، سميو هادي كيو 1 كيو 2. هذا السيستيم ديالنا. صافي، يعني امبوسيبل انك تصنع لي واحد الجهاز انه كي داكشي اللي كونسوما من الحراره غادي ينتج لنا فيه طاقه. دونك امبوسيبل، ضروري انه خاصو يكون طرح نتاع الحراره لا كونتيتي دو شالور. يعني كما كنلاحظوا هنايا ان السيستيم ديالنا استقبل الحراره كو بوزيتيف، استقبلنا الحراره. دونك هنا عطانا بعض من الحراره وعطانا لوطخ، هنا عطانا يعني تكون نيجاتيف في هذه الحاله هذه، ماشي بوزيتيف، يعني فقد عطانا ماشي اكتسب. سي بيان، نكملوا الكور ديالنا. الوغ هذا هو كيتسمى سيكل موتور.
سي تري بيان. الوغ نمحيو هذا. نتمنى انكم فهمتوا البرانسيب دو تhermodynamique. وهادشي اللي كيقولنا السيستيم دو كارنو. كما كنلاحظوا انه كيوقع لنا هنايا واحد ترانسفورماسيون سيكليك، سي بيان، لان دوزيام برانسيب دو تhermodynamique كيقول لابد ان يكون عندك واحد السيستيم كيدير واحد ترانسفورماسيون سيكليك، سي بيان، باش ان تبقى ان الطاقه كتعطيها لنا توجور، يعني لو طرافاي توتال. الوغ كما كنلاحظوا اننا كنبداو ب A1 ل A2، من A1 ل A2 شنو كيوقع لنا؟ كيوقع لنا ايزوتيرم. في هذه الحاله هذه في ايزوتيرم شنو كيوقع؟ كان كيكتسب لنا السيستيم ديالنا حراره Q1. سي تري بيان. الوغ من ترانسفورماسيون الثاني وهو Q2 ل Q3 كيكون عندنا ادياباتيك، حيت كنقولوا ادياباتيك يعني Q0. هنايا كتبقى كي ما كنعطيوش السيستيم ديالنا حتى حراره، ما كيفقدها ما كيعطينا، سي بيان. من ترانسفورماسيون A3 ل A4 هذا كيفقد لينا الحراره، سي بيان، يعني السيستيم ديالنا كيطرح حراره، سميوها Q2. سي تري بيان. وهنايا كما العاده تكون ادياباتيك، دونك Q ايغال 0، يعني لا ترانسفورماسيون ديالنا من A4 ل A2. وهنايا كيفاش اننا نديروا لو انرجي تيرميك، يعني اننا كنحولوا الحراره لطاقه. باش نفهموا هذه نعطيو اكزامبل باش انكم تفهموا مزيان هاد البارتي هذه. شوف معايا. الوغ حنايا اش بينا هنا؟ بينا نعطيو حراره وتعطينا حركه، يعني طاقه. مزيان، الا عطاتنا حركه كتعطينا طاقه، سي تري بيان، كتعطينا طاقه كهربائيه او حاجه، اي حاجه بينا. الوغ ندير واحد البيستون بحال هكا، سي تري بيان، فيها لي غاز، سي تري بيان. هاد البيستون هادي غنلصقوها في واحد العجله، العجله ها هي، صافي، سي تري بيان. هاد لو بوين اللي نسميوها ا، هاد لو بوين هادي نسميوها بي، هاد لو بوين هادي نسميوها سي، هاد لو بوين هادي نسميوها دي، سي تري بيان. الوغ اشنو غنديرو؟ هادي في الحاله الاولى مازال ما درنا والو، سي تري بيان. اول حاجه اشنو غندير؟ غنحاول انني غنشد هاد البيستون هادي، نصغروها شوي، غادي نسخنها، سي بيان. الا سخنا الغاز شنو غادي يوقع له؟ غادي يتمدد، يعني هادي تتحرك، غتجي لهنايا اكزومبل، سي بيان، حيت تتحرك، يتحرك لنا هاد العجله، تتحرك، يعني تولي اكزومبل بحال هكا. حنايا اللي تبسيط باش تفهموا، ها هي. دونك A1 جات هنايا، هادي بي وهادي سي وهادي دي، سي تري بيان، يعني تحركت لنا واحد 4 دور، سي بيان. الوغ هنايا شنو قلنا؟ عطيناها كونتيتي دو شالور Q1، مزيان، يعني هذا هو الترانسفورماسيون الاول من A ل B، يعني اشنو عطيناه؟ Q ايكال هانتوما، يعني ان عطيناه طاقه حراريه، سي بيان، عطيناه واحد لا كونتيتي دو شالور، سي بيان. يعني من A ل 2 عطينا واحد الكونتيتي دو شالور، يعني عندنا ترانسفورماسيون مالو ايزوتيرم، سي بيان. الوغ ما عرفتش كتبان لكم هاد البارتي، وهي كتبان، نجيو نرسموها هنا. الوغ هنايا في الرسم الاول هنايا في بي، هنا ايطا ا، مازال ما درنا والو. هنايا شنو وقع لنا؟ في بي، ها ايطا ا لايطا بي، ايطا ا لايطا بي. كما كتلاحظ انه ايزوتيرم، يعني ان الحجم ديالنا كبار بواحد الطريقه كبيره، يعني انه كان اكزومبل نصغرو شويه هنايا، سي بيان، كان صغير دونك وسع بواحد الطريقه كبيره، يعني انه من ا ل بي، يعني زاد القيمه ديال الفوليم ديالنا، سي بيان. الوغ من بي للسي اشنو غنديرو؟ غنسميو هادي، ماشي نسميو هادي A1 وهادي A2، صافي، A1 A2. ومن A2 ل A3 اشنو غادي نديرو؟ سهله، صافي، هاد السيستيم مابقاش نعطيوه، ما نعطيوش واحد لا كونتيتي دو شالو، غنخليوه كما كان، صافي. نحيدوا له هاد البارتي هادي، نقولوا انها شي حاجه سخونه حطيناها هنا، دونك حيدناها، صافي، ما بقاش ان السيستيم كيستقبل لينا واحد لا كونتيتي دو شالور، سي بيان. شنو غادي يوقع له؟ غادي يبقى مازال، دونك السيستيم مازال مأثر بديك الحراره، ياك؟ دونك بما انه مازال مأثر بديك الحراره، غادي يزيد واحد القيمه صغيره، يعني غادي يزيد واحد الشويه هنايا،
يعني كان هنا غادي يزيد لهنا. سي تري بيان. الوغ حيت هادي زيد غادي يهبط لنا لهنايا. دونك في هاد ليكزومبل هذا غتولي بحال هكا العجله ديالنا هاهي. دونك هادي هي البوان ا فاش وصلت. دونك هادي هي البوان بي و سي و دي. سي تري بيان. الوغ اشنو قلنا هنايا؟ يعني ان كان في الاول هنا زاد هنا، يعني زاد واحد شويه، يعني الفوليوم ديالنا الحجم ديالنا زاد واحد بواحد القيمه صغيره، وقلنا ان هنايا ما عطيناش، يعني لا ما استقبلناش، وهاد البلاصه عازله دونك ما كتخرجناش الحراره، يعني انه غادي يبقى مأثر بديك الحراره، غادي يزيد شويه، غادي يزيد يتمد لواحد شويه، وغادي يحبس لنا هنايا. سي بيان. يعني غادي يكون ترانسفورماسيون ادياباتيك، يعني من ا ل بي. ها هي نسميوها ا، ماشي بي، نسميوها ا 2 ا 2 ا 1 ا 2. غادي تكون ادياباتيك. واشنو غادي تزاد؟ غتزاد واحد شويه ها في، يعني واحد شويه ديال من هنا لهنا، دونك زادنا واحد شويه ديال الفوليوم، يعني نسميوها ا 3. سي بيان. الوغ شنو غادي نديرو في هاد ا 4؟ ا 4 غنحطو شي حاجه تبريد. يعني هادي شنو كنديرو؟ كنمتصو الحراره، لان الدوزيام برانسيپ دي تيرموديناميك قالك ضروري انه السيستيم ديالنا خاصو يطرح حراره باش تكون عندنا حركه، باش يعطينا. دونك كيما كنشوف هاد ليكزومبل، ضروري انه نمتصو حراره، يعني ان السيستيم ديالنا ها هو شنو غادي نديرو له؟ غادي يمتص حراره، غادي يرجع لهنا اكزومبل. يعني شنو درنا؟ حطينا شي حاجه بارده هنايا، شي حاجه بارده صافي. سي تري بيان. حيت نحطو شي حاجه بارده غادي يرجع هذا لهنايا، دونك غادي يولي، غتولي العجله ديالنا نزلات هكا، دونك بحال هكا. دونك هاد ليكزومبل باش تفهموا صافي. ها هي. دونك ها هي البوان بي، بوان ا فاش وصلتها ا بي سي دي. وهذا هو الترانسفورماسيون ديالنا. كما كتشوف انه عطينا هنايا شنو؟ هنايا فقدنا، يعني ان امتصينا حراره، يعني امتصينا حراره، يعني ان كما كتشوف هنا السيستيم ديالنا فقد حراره. سي تري بيان. ها هو. دونك هذا هو في او بي. قلنا ترانسفورماسيون الاولى ا 2، ومن هنا ا 3، ومن ا 3 هنايا ا 4. مزيان. كما كتشوف ان الفوليم، نقولوا الفوليم زاد نقاس بزاف، دونك نقاس حتى هنايا، يعني الفوليم ديالنا كان هنا كبير وهنا زاد صغار، يعني انه حيت لي غاز ديالنا حيت نبردوهم ضروري انهم غادي يوقع لهم واحد يتكمجوا كما كتشوف. سي تري بيان. اش نديرو في العمليه الاخيره؟ سي سامبلومون غادي نحيدو هاد البارتي البارده اللي كتمتص الحراره، يعني مابقاش يمتص الحراره، غادي يبقى مأثر شويه، غادي يرجع شويه كما درنا هنايا في التصوير، غادي يرجع واحد شويه، غادي يرجع كما كان في البارتي الاولى، في البوان الاولى غادي يرجع كما كان. دونك ا ترجع لنا لهنايا كيما كانت في البارتي الاولى ا، وها بي، وها سي، وها دي. سي تري بيان. وهذا ترانسفورماسيون سيكليك، يعني كيتعاود الحاجه، كيتعاود صافي، كيبقى العجله ديالنا كدور شي سامبلوم. وهذا باش نقدروا اننا ننتجوا واحد لو طرافاي، يعني كاين واحد الحركه، حيت كتكون حركه يعني انه نقدروا اننا ننتجوا بحال طاقه كهربائيه اكسيتيرا. سي بيان. في اي بي دونك تكون بحال هكا ا 1 ا 2 دونك ا 3 اي ا 4 وتكون ا 5 هكا، وهاد ا 4 ترجع ل ا. سي بيان. وتكون ترانسفورماسيون ادياباتيك، لان هنايا كيكون عازل وحيدنا له، مابقاش حيدنا له، يعني ما كتخرج، ما كيخرجناش لا كونتيتي دو شالور. سي تري بيان. يعني انه غادي يكون ادياباتيك، ترانسفورماسيون ادياباتيك. دونك نقدروا اننا العجله ديالنا نحركوها كما كتشوف. دونك في هذا المثال هذا بسيط بزاف، مثال بسيط. الو نقدروا نعطيو مثال اخر بحال محطه ديال توليد الطاقه الكهربائيه. محطه توليد الطاقه الكهربائيه تقدروا تمشيو تقلبوا عليها، راه حتى هي كنقدروا اننا نحولوا البخار ديال الماء لطاقه كهربائيه. كيفاش كيتم هادشي؟ Dans une centrale thermique à flamme, on chauffe de l'eau liquide pour la transformer en vapeur d'eau à l'aide d'un combustible fossile.
charbon, pétrole ou gaz naturel. La combustion du combustible fossile, à l'aide d'un comburant, le dioxygène de l'air, produit du dioxyde de carbone et de l'eau. La vapeur d'eau formée dans la chaudière est alors sous pression et elle va se déplacer vers le circuit de refroidissement où elle est condensée en eau liquide. Cette opération entraîne une forte pression du côté de la chaudière et une dépression au niveau du condenseur. C'est grâce à cela que la vapeur peut se déplacer de la chaudière vers la turbine. L'eau liquide est ainsi récupérée et recircule dans la chaudière pour recommencer un autre cycle. En se déplaçant, la vapeur d'eau va faire tourner une turbine, qui elle-même va entraîner l'alternateur. L'alternateur va alors produire un courant électrique alternatif.